احنا صاحبي اشرف صاحبي كله كله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم بتحضروا فيديو اليوم. فيديو اليوم حيكون بابجي. طبعا اليوم بابجي حنجرب حظنا في البابجي. لو وصلتوا هذا الفيديو عدد كبير من اللايكات وعجبكم هذه السلسلة حنعمل قناة gaming كاملة. هم متحمسين، هم بدهم بدنا القناة ال gaming. بدهم تتفرجوا كثير ويصير في مشاهدات كثير عشان يعملوا قناة gaming. ايوه game. please وصلونا كل الالعاب اللي بدكم اياها. المهم كيفكم يا حلوين؟ انا طبعا ما سلمت عليكم من اول فيديو، بس هلا ايش حيبداوا التحدي ونشوف مين ايش كيف هو التحدي. انا ما بعرف ايش هو الببجي، كيف بتلعبوه، كيف حيكون. هم بيعرفوا، هم بيعرفوا. يلا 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 هلا هيبداوا اللعبة. في خريطة اسمها ليفك بش 100 واحد، 50 واحد. نضل نقتل في بعض عبال ما يطلع ال team الأخير. طب يلا آخر مجموعة. يلا احنا هنحط طبعا التصوير من اللاعب يحيى. انا بقول له رهف واسماعيل ضلكم قدام على اساس انه هو الكاميرا. يلا هاي قاعدين هينا كلنا بعض. سجل هذا؟ يلا هلا بدنا نبدا، هلا بدنا نبدا. يلا يلا نبدا. استنى نختار اصلا شو بدنا. طبعا رهف بلابتوب واسماعيل بجوال ويحيى بجوال. وتصوير الشاشة هيكون بجوال يحيى، بحساب يحيى يعني. يحيى قبل اسماعيل، اسماعيل بعت لي يحيى. خلاص كل اثنين احنا الاثنين. طبعا انا اللي جاب ماما هذه القصة امبارح. تبلعت طاوة، السيد اسماعيل بلع طاوة، فايش انا عملت ردة فعل، ماما قالت لي خلص بدنا نجرب حظنا. شفتها من عليك في واحدة بتبلع طاوة. ايش بتحكي اسماعيل بالمرة؟ يعني مقلاية، اللي بتبلع مقلاية يعني عار، يعني عار على الببجي يعني، فهمتي؟ يعني انه بوت بوت خلص بوت من جد يعني. والله والله. طيب ما مش فاهمة. كمل اللعبة. مهينة. يا سلام عليكم. هحط اللعبة هي في وسط هحطها، هحطها هي هذه اللعبة. شت متت؟ ما راح تاخذ سلاح، ما راح تاخذ سلاح، ما راح تاخذ سلاح. ايش اسوي؟ رف احميني. احميني احميني، مفنشني كمان انتوا الاثنين. في كثير ناس بالبيت. يا رب تموت هلقيت. يحيى موت، انا بدي اروح اموت ناس تانيين. خايفة أموت يا الله، في كثير ناس. مرة كل مرة بكون في عليه شوي. ما هذا كثير، عشان اليوم صورنا كثير ناس. ماما خلاص اخذوا عني وجهة نظري. لا عيدي عيدي، المرة الجاية، اللعبة الجاية. الله يرحمه خلاص متنا. يا اخي انت عليكم. أنا لسه، أنا لسه. استني شوفي شوفي. بقول لي يحيى نص ساعة اللعبة، نص ساعة خليها، خليها مسجل. طيب مسجل. مات كلكم والله 10000 team، 10000. وكمان يا للعار يا للعار. بس يا ماما استني قدام جمهورك أول مرة أول لعبة. استني العرق، العرق مش مخلينا أطاق. لا والله احنا دايما نقعد قدام المرة. طب يلا لعبة ثانية بسرعة، لعبة ثانية بسرعة بسرعة يلا. طب كنت تسجل رهف؟ طيب ببين يعني رهف باين معاها؟ ببين انها رقم ايش، بس هي مش قدام. يلا يلا. لا بس رهف انت لازم تكون باينة. طيب كنت في الطابق الأول، أنا كنت في الطابق الثالث. يلا. يعني المفروض باينة باينة يعني احنا المفروض نسجل كل الجوالات. ايوه. لا نحط احنا الثلاثة. طب يلا يلا، انا على اساس انك تهضر للاخير. يلا استني، لقيت العرق والله بعرفش منه اطاخ. يلا يحيى بعتلي، بعتلي انت قبلني لك سنتين. يلا وشو وشو يعني خلوا هذه المرة 5 دقايق، يعني 5 دقايق هي لها 5 دقايق، مو من اولها. واللي نص ساعة، ايه 15 دقيقة. هي اللعبة خلصت بس احنا متنا. بس في مرات بنكون الاولى على الناس كلهم. وجهة نظر يا يحيى. أيوة. عليك انت حالك لانه اسكت انا اسكت. فرق انت كبير دقيقة. ما قتلتش كل برضه زيي. قتلت قتلت. يلا طيب يلا. طيب يلا. يلا يا يحيى نزل انزل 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 يا يحيى انزل. يلا انزل. وين انزل؟ على البيت اللي احنا بنحبه. انزل على بيتنا عشان ننجز. احنا مستأجرين بيت على فكرة في البابجي، ما حدش يدخل. طبعا طبعا انا هذه اول مرة، بعد كده ممكن انا اسجل على الثلاث جوالات وابدا اشوف، لانه انا ماني خبرة. اشوف كيف لسه بدي اجرب، بدي اجرب. هلا تصيري خبرة إذا عملنا فتحنا قناة. يا وردي لما نزلنا في المكان مش هو نفسه ولا حدا نزل. اخ يا كسر. ايوه انا على انفار، انا على زبدة الطين. لا نزل ولا حاجة ولا. انا طبعا حظي طاوة، حظي طاوة. ما فاكرين ان اللاعب لهالدرجة يعني. انفار وكيك. متت. انفار وكيك. لا ما متش، ما متش، كان برد فوق البيت. ها موتت واحد. يلا انا خلاص هلا ولا حد بيقدر لي. كفو يا رهف، قدامنا واحد. طب انت بدي اصورك، انت اللي بدي اصورك. اسمعي بعد كده، اسمعي بعد كده اعطيك مسجل جوالك. موتوا يحيى. لا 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 لا. واحد غدر. هي هنا الشباك. تعال ساعديني، تعال ساعديني. الله يرحمنا خلاص. طب خليه مو مبين يحيى. اسماعيل. اسماعيل. خليه يبين اسماعيل. اسماعيل ساعدني. خلي اسماعيل ايش بيعمل. اسماعيل ساعدني. ايوه صور اسماعيل ايش بيعمل. ساعدني يا اسماعيل. اسماعيل الجلاد. هلا اسماعيل الابصر. حقتله حقتله. هموت هموت يا اسماعيل بسرعة. لا يا اسماعيل ماتت رهف. وين؟ عادي بنتفرج على اسماعيل. خلص بقى اسماعيل، يلا اتفرج على اسماعيل. ماتوا خلص، خلصنا فيديو اليوم. لا لسه. خلصنا فيديو اليوم. لا يا ما ينفعش، لا يجوز. لا خليهم. لا يجوز. الفيديو الجاي. لا يجوز، هذا story يا ماما، هذا story مش فيديو. استنى استنى ماما، نبدا. خلص خلص نبدا تتأمل. الفيديو الثاني، الفيديو الجاي. مين معروم؟ مين معروم؟ مين معروم؟ الفيديو الجاي خلص، خلصنا الفيديو اليوم. خلي استنى استنى استنى. سمعة مو حلوة على البابجي. في حد معروم؟ مين معروم؟ انتوا لا لا استني. خلص بتثبتوا لمتابعينكم الفيديو الجاي انكم انتوا بتعرفوا تلعبوا. كده خلصنا. معك روم؟ لا بينفع نبدا اللي دقيقة الخمس دقايق. لا 5 دقايق الفيديو الثاني. مش 5 دقايق، هي كلها 5 دقايق ابصم. لا هو قبل تحت. سمعة ما هي حلوة بالمرة قدامك. خلص اخر مرة ونشوف. طيب خلي اخر مرة يلا. 3 دقايق على فكرة بالضبط. انفضحنا صاحبي اشرف، صاحبي كله كله. تدعم 3 دقايق. لا مش تدعم. الا تدعم. اللعبة الجاية تثبتوا انكم انتم بتعرفوا تلعبوا. يلا كده خلصنا فيديو اليوم، وعلى الفيديو اللي بعده. طيب؟ طيب يلا. ونشوف الفيديو الجاي هتظبطوا ولا لا. طيب؟ طيب مع السلامة. يلا bye. طيب إذا عجبكم الفيديو ايش؟ لا تنسوا ال like ولا subscribe، لا تحطوا like ولا شيء. حطوه.